ليش بديت اليوتيوب؟ تعرف بنهاية المقطع. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ طبعا اليوم جيناكم مقطع جديد، وشكرا على الدعم مالتكم اولا، ولا تنسى قدر تعبي بلايك واشتراك. طبعا يا شباب، انا بديت اليوتيوب محبة بصناعة المحتوى. انا كنت مسوي هيجي فيديو قبل بس مسحته الاسباب، خلي يولي. طبعا شباب، انا بديت اليوتيوب حبا بصناعة المحتوى، واذا تريدون نبدي. بديت اليوتيوب محبة بصناعة المحتوى من عجبت بكثير من المشاهير عرب وعراقيين ويعني حتى اجانب. لا تقولون محمد شلون، انا قلت لكم يا شباب، يعني ما اتذكر، بس انا يعني ببدايتي كنت ابغى على قنوات اجنبية تعلمني كيف امنتج وكذا وهاي. انعجبت بناس هواي على السوشيال ميديا، فاذا هسه اذكر لكم بصراحة راح احكي. اولا علي شاكر، يانو داني، وروني المشهور يعني معروف، وكثير من المشاهير مثل بمبش السيد، و يعني هواي هواي ما ينوصف عددهم. اي، والعرب ابو فله وابو الروب و اي طبعا يا شباب. وثانيا راح تنصدمون، انا يا شباب راح تنصدمون، انا من ليمتى كنت بادي يوتيوب؟ راح تنصدمون، يعني طبيعيا راح تنصدمون اذا اقولكم، والله العلي العظيم تنصدمون. بس كانت قناتي يعني ما مشهورة ذيك الشهرة. شباب، انا بادي من 2020، بس انمسحت القناة. الاسباب يعني عائلية، انمسحت القناة. هسه بدينا من جديد، صارنا 10 اشهر، يعني شوي شوية. طبعا شباب، لا تنسون تكتبون شنو تكتبون تعليق، يعني اي شي يجي ببالك، تحفيز، حتى لو تعليق سلبي براحتك، انت على عيني وراسي اذا كان تعليق سلبي واذا كان تعليق ايجابي. واذا تحبون يعني تسألون اسئلة عادي اجاوبكم، مقطع خاص لكم. اي طبعا يا شباب، يعني انا هسه حاليا طموحي يعني احاول ايش قد ما اقدر اوصل 1000 مشترك. يعني ان شاء الله، ان شاء الله محتواي راح يتغير جذريا، بس اقضي مدرسة، وحتى مونتاج راح تشوفون يتغير، والصور مصغرة تتغير، لان يعني عطلة وما عندي اشياء اسويها، يعني اتعب روح على المونتاج وعلى الصور المصغرة وعلى هواي شغلات بالفيديو، على الهوك 30 ثانية بداية. ولو يعني هسه انا مونتاج بسيط، صورة مصغرة بسيطة اللي هي بس وحدة تعبت بيها، يعني شوية ال AI تعبني بيها، اللي هي الصورة مال ذاك الفيديو اللي هي مال تعبت. فإذن يا شباب، قلت لكم ليش بديت من اليوتيوب وليش يعني يا مشاهير وكذا. فإذا أنا اي طبعا يا شباب، اذا تريدون انتم تحددون، يعني تحددون محتوى اللي انشره. هسه انا محتواي ما محدد، كنت مخليه العاب gaming ونوب غيرته، يعني كل ساعة اغير ما ادري ليش، ويعني نوب خليته ترفيهي، نوب هسه رجعته محتوى العاب، نوب هسه خليته غير محدد. انتم حددون المحتوى يا شباب، حددوا لي المحتوى. يعني انا من زمان قاعد اقول لكم حددوا لي، ليش ما حد قاعد يكتب لي محتوى؟ اذا محتوى gaming والله تنتظرون نهاية السنة، والله العلي العظيم تنتظروني بنهاية السنة، لان هسه يعني قلت لكم دراسة وكذا، يعني ما نقدر، ما فارغين المونتاج ال gaming، لان شوي مونتاج ال gaming يتعب اكثر من هذه الفيديوهات face cam وكذا. واذا تريدون محتوى فلوقات تدللون، بس يعني. ماكو مكان نسوي بيه فلوقات، وحتى هاي على مودكم نسوي فلوقات. وبعد هم تحبون اسويلكم محتوى قصص تدللون، وان شاء الله هاي تريدون انشر gaming تدللون انشر لكم، حتى لو هاي صفحتي اخليها بس يعني. طبعا يا شباب راح احط لكم ال user مالتي على التيك توك، اللي يحب يتراسل وياي يتواصل وياي، احط لكم ال user هنا. ويعني انستغرام بالايام الجاية هم يعني نسوي انستغرام. بس هسه يا شباب انا هاي قصتي، بديت على اليوتيوب يعني مبتدئ، وكنت ما اعرف اسوي صورة مصغرة. هسه تقولوا محمد توك بديت القصة، يلا عادي، المهم احب اجذبك. طبعا يا شباب انا بديت ما اعرف اي شي عن الصورة المصغرة، ويعني انا كنت اريد اخرب قناتي ما ادري شلون، يعني كنت اخربها مو انجحها. بس بهاي الاشهر يعني نقول خلينا 3 اشهر او 4 اشهر كلها كنا ما نعرف نسوي مونتاج، كنا ما نجيب افكار، يعني بس فيديو واحد كنت تعبان بيه بالمونتاج، وحتى الجهاز يعني ضعيف ما اقدر اسوي ذاك المونتاج كلش قوي. فاذا هسه انتم حبيتوا، يعني انا اطب بنص القصة، اذا حبيتوا اكتبوا لنا نسوي لكم قناة gaming بنهاية السنة ننشر بيها. طبعا يا شباب انا كنت كل شي ما اعرف قلت لكم، ويعني بس كنت حبيت اليوتيوب ودخلت اليوتيوب عالم ال social media. يعني صدقوني انا صدقوني ولو يعني هو ال social media بفلوس وكذا، بس احنا انا قلت لكم جزء ما اوصل 1000 مشترك، يعني يجوز انا يعني انا اقول لكم انا ما متأكد من نفسي راح اوصل 100,000، 10,000، 1000، جوز حتى 4000 ساعة مشاهدة ما اقدر، وجوز حتى اعتزل اليوتيوب. انت ايش مدري كان ايش مدريني، بس يعني اقول لكم يجوز، خاف تقول محمد انت راح تعتزل انت كذا وكذا وكذا وكذا. وان شاء الله اذا وصلنا 1000 مشترك راح اسوي لكم مقطع يعني فد روعة يجنن. وحاول هسه اسوي فيديو 9 دقائق، هسه وصل 8 دقائق، ولو انا راح اختصر بيه بالمونتاج. وكان معاكم محمد حسن صاحبكم اخوكم، شو تريدون تحسبون حسبوني. وهنا انتهينا، لا تنسى تقدر تعبي ب like واشتراك. مع السلامة، peace out.